الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي لغفور رحيم وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم وإذا تؤمن خان وإذا وعد أخلف وإذا خاصم فجر मुअज़्ज़ज़ बुजुर्गों दीनी भाइयों, अल्लाह सुब्हानहू तआला का बेइंतहा फज़ल और करम हुआ कि अल्लाह सुब्हानहू तआला